السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا في الصور غادي نحضروا ريب منزلي 100%. اللي غادي نحضروه فقط بجوج ديال المكونات بدون محسنات وبدون اضافات. وكيف ما كتشوفوا راني قلبته وما كيطيحش، يعني راه تيجي جامد. وهانتوما فاش كناكلوه فكيجي بحال الياغورت تماما، اولا بحال الرايب اللي تنشريو في المحلابات. غير المهم انه مصايبينه في الدار وعارفين اشنو فيه. بالنسبه للمكونات البنات غادي نحتاجو فيه اطرو ديال الحليب عادي، و ياغورت ديال الفاني بنكهه الفاني من وزن 110 غرام. هاد جوج المكونات فقط هما اللي ضروريين فقط في هذه الوصفه. يعني بالنسبه للناس اللي عندهم مثلا مرض السكري، اولا بالنسبه للناس اللي ما كيبغيوش الحلاوه، فيكتفيوا بهاد جوج المكونات فقط وراه غادي يجي ناجح كيف ما شفتوا في الصور. اذا اول حاجه كناخذوا هذاك الحليب كنديروه في شي كاسرونه. اذا اللي ما بغاش السكر غيكتفي به بحال هكا وغيديروا فوق النار، واللي كيبغيه حلو فكيبقى السكر على حسب الذوق. انا بالنسبه ليا كندير 4 ديال المعالق كبار. كيجيني ماشي حلو بزاف وماشي عاوتاني مسوس، يعني ولادي شويه كيبغوا الحلاوه. المهم كنديروا ليهم عادي 4 المعالق تيجي عادي، ماشي داك حلو بزاف. وغيبقى عاوتاني على حسب الذوق، ديروا وحركوا ذوقوا تشوفوا قياس السكر اللي بغيتو. وغنضيفوا ليه واحد الساشي ديال الفاني من وزن 7.5 غرام. هذه حتى هي اختياريه، يعني الا بغيتو تضيفوها ما بغيتوش الا ما كانتش عندكم بلاش، حتى هي راه ما كتزيد حتى شي حاجه. غير داك كتركز داك لوغو ديال الفاني ديال الياغورت. غنخلطوهم مزيان حتى نحسوا بان داك السكر داب في هذاك الحليب. ومن بعد غادي نحطوهم فوق البوطه على النار، وغادي نخليوه حتى يقرب يغلى، يعني حتى يسخن مزيان ولكن ما يوصلش لدرجه الغليان، غير يقرب من الغليان ونحيدوه. بالنسبه اللي عنده الحليب ديال البقر فممكن انه يخليه حتى يغلى تماما، ولكن بشرط من بعد ما يبرد يحيد ليه داك القشره اللي كتكون في الفوق كلها، لان هي اللي ما غتخليهش يروب. يحيد ديك القشره اللي من الفوق ويستعملوا ديك الساعه بحال هكا. الان غادي نخليوه حتى يبرد، يعني ماشي يبرد تماما غير يدفى. عاد غنديروا فيه الياغورت باش ما يكلش لينا. الان ها هو راه برد كيف ما كتشوفوا. غادي ندير فيه صبعي، ما غيحرقنيش ولكن راه باقي سخون، راه كتشوفوا البخار كيطلع منه. يدينا بطبيعه الحال راه ما نسولوش على الغسيل بسبب هاد كورونا، راه يدينا طابو بجافيل وبالالكول يعني ما بلا ما نحتاجو نغسلوهم، راه مغسولين من عند الله. ايوا دابا غادي نضيفوا ليه هذاك الياغورت وغادي نحركو مزيان حتى يندمجوا لينا، حتى يندمج لينا داك الياغورت مع الحليب. ومن بعد غادي ناخذوه نخويوه في شي غراف ولا شي كاس اللي يكون عنده هذا باش يسهل علينا اننا نفرغوه في الكيسان اولا الزليفات اللي غادي نديروه فيها. انا غادي نخويه في هذا الكاس هذا ديال الخلاط، وغادي نخويه من بعد في سميتو في هاد الكويسات هادو. هاد الكويسات هادو كنت خديتهم من كارفور، كانت فيهم بروموسيون 3 ب10 دراهم، خديت هاد 6 ب20 درهم. هادو زوين حيتاش عندهم الغطايه ديالهم. من بعد ما خويتو راني نسابني واش كنت كنصور درت هادوك 3. فالبنات السر ديال النجاح ديال هاد الياغورت ولا هاد الرايب هو اننا ما نغطيوش بالبلاستيك مباشره، لان معاه هو باقي سخون، فداك العرق داك البخار اللي كيطلع كينزل الماء فوق من الرايب وما كيخليش يجمد. اذا نديروا واحد ورقه الزبده ولا ورق الطبخ عاد نسدو عليه. الا كانوا عندنا هكا بالغطايات، الا حطيناه غير في الزلافات ولا في الكيسان فنحاولوا نديروا عليه واحد الطرف ديال الكرتون عاد، اولا الطرف ديال هاد الكاغيط ديال الزبده ولا ديال الطبخ عاد نغطيوه، ما نديروش ليه الميكا مباشره لان هي اللي ما كتخليهش يتقاد. الان غادي ناخذ واحد المانطه
شي حاجه سخونه بحال هكا، وناخذ واحد البلاطو وغادي نست فيه دوك الكويسات ديالي ونغطيهم مزيان ونخليهم في شي مكان دافئ لمده 12 ساعه. انا كنصايبو بحال هكا في العشيه وكنخليه حتى الغد ليه في الصباح باش ما يبقاوش يمشيو ليا الدراري وداكشي، فكنهزو بحال هكا وكنخبيه في الفران حتى الغد ليه في الصباح عاد كنجبدو باش ما يبقاوش يتحركوا الكيسان وداكشي. غادي نخشيه دابا في الفران ونخليه حتى الغد ليه في الصباح، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل ديالو كيفاش غيكون. يعني تقدروا ديروه بحال هكا وتحطوا عليه شي مانطا وتحطوه في شي بلاصه دافيه، راه غادي يجي مزيان. هنا دابا في الصباح غادي نشوفوا، غنكتشف انا وياكم كيفاش جا الشكل ديالو. هانتوما كيفاش كتشوفوا داك الكاغيط راه فازك وفيه نقيطات من الفوق ومن الداخل فيه نقيطات ديال الماء، داك البخار يمشي لتما. وهانتوما راه كيجي جامد كيف ما كتشوفوا، يعني ما تيدفكش حتى الا قلبنا الكاس. دابا غادي نعاود نسدهم وغنديرهم في الثلاجه حتى يبردوا ونشوفوا الشكل ديالهم كيفاش غادي يكون. صافي من بعد ما بردوا وخرجتهم من الثلاجه، هانتوما كتشوفوا الشكل ديالهم كيجي رائع جدا البنات، وراه كيجي جامد بزاف والصور راه واضحه. هانتوما قلبت الكاس وما طاحش ليا، يعني راه جامد وناجح 100%. غير اهم حاجه ما نغطيوش بورق الفيلم اليمونتير. ما ننصحكمش انكم تغطيو الكيسان بالفيلم اليمونتير لانه كينزل الندى على هذاك الرايب وما كيخليهش يجمد. هانتوما كيفاش كيجي راه تماما بحال الياغورت. حتى لهنا كنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش من اللايكات والتعاليق ديالكم، واللي كيزور القناه لاول مره مرحبا به.